جميلة جميلة ما بيسوى تضل معصبة، شو بكي؟ اللي بكره بيصير لك شيء معقول راسك، عشو معصبة هلا؟ مسمومة يا رولا مسمومة. شو اللي سامك؟ بس أنا تعرفت على سهيل. مين سهيل؟ سهيل على الفيسبوك. ايه ايه هيدا الاشقر قلتي لي؟ طيب حلو قصار، حلو يا رولا حلو، سكسي سكسي سكسي. بعدين كيف زور زكلوني بس صار حلو، كل يوم اقعد انا وياه على الفيسبوك ونتعرف ونتحدث واصحاب، كثير اشياء مشتركة بيناتنا. اشياء مشتركة؟ ايه ايه ايه. وسوي انا مش حاطه كنت صورتي. صورة مين لكن حاطة؟ لأنه حتى ما يصيبوني بالعين. ايه حطيت صورة أنجلينا جولي. أنجلينا جولي؟ إيه. طيب المهم إيه okay. في سبه، في سبه لأنه ايه شوي نكزة. ايه وعم هو قد صار في هيك، صار في اخذ وعطا بين بعض انا وياه، قال لي انه بدنا نلتقى. ايه ايه. طيب شو فيها شيء بزعل هاي؟ لا كثير حلوة، كثير حلوة الخبرية. ايه, إيه. انت قلت له okay بكره الساعة 7 بزنينة الصنايع. okay كثير منيح. okay. ايه. إيه. انت الصبح لبست هيدا الفستان لونه موف وفزه لونه موف مثل كوكات حبيبتي حبيبتي. إيه ولبست علي وكمان فرشت اسناني بس ما كترت روز لانه بركي صار ما صار بزنينة الصنايع تحت الشجرة يا بندوقة. ايه ايه ايه. ورحت على زنينة الصنايع. إيه؟ قعدت تحت الشجرة هيك هيك شايفة حالي قد الدنيا. وطل يا رولا، وطل يا رولا لبس اصفر وهو اصفر يعني كله اصفر باصفر حلو هيك صار يقرب صوبي. انا سخسخت سخسخت يا رولا سخسخت، بدي صرخ له، بدي اقول له هون ما صوتي صوتي تختني راح صوتي، لا راح صوتي على الاخر. صرت صوفر له. تعا تعا اذا انا عندي انا هيك وقفت له هيك وفتحت له ايدي هيك مثل الافلام الرومانسية. إيه. فتحت له هيك ايدي وهو صار يقرب يقرب، هو اطلع فيي هيك قال لي انت زميلي؟ قلت له ايه انا، لا مش هيك صوتي ما كان تخين انا لانه مع الشباب حساسة. ايه. قلت له ايه انا زميلي. قام طلع فيي هيك واصفر صار كله اصفر وبلش يسلي بالبكي، صار يسلي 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 بالبكي وعم بعمل ركض، عم بعمل ركض. ليه؟ ليه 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 بدي بسسيله؟ شو ناقصني؟ لا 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 شو ناقصني؟ بدي اعرف شو ناقصني. حبيبتي ما تزعلي اكيد بلا نظر. بس لقلك رولا، بس لقلك حطيها على بدينتك الدنيا كلها وسايط. معقول؟ كمان هون وسايط؟ معقولة؟ خلص حبيبتي.